يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أن نقبل على الله عز وجل بقلوب بيضاء نظيفة سليمة كما أخبر الله سبحانه وتعالى: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعل قلوبنا سليمة. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. قال ربي بعدها: عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. وعسى من الله جل في علاه واجب. فلان من الناس إذا قال عساني أجيك ربما يأتيك وربما لا يأتيك، أما من الله فهي واجب. الله سبحانه وتعالى يقول: وآخرون اعترفوا بذنوبهم. يا رب اعترفنا بذنوبنا، يا رب اعترفنا بذنوبنا فاغفر لنا. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم. وعسى من الله واجب. إن الله غفور رحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.